مرحبا، كيفكن؟ اخباركن؟ ان شاء الله يا رب تكونوا مناح. عندي عود قرفة، لومي، ورق الغار، قرنفل، حبهان، نجمة وتوم مجفف. رح احط لهم زيت هيك ورح احمسهم شوي بالزيت. حاج بكفي. رح احمسهم وبعدين بحط الدجاج بضيفه عليهم. وعندي كمان حب فلفل اسود. هلا حطيت الفخاد، رح اقليهم وبعدين بضيف المي. هلا هيك عم بتقلوا، شوفوا على اللون اللي عم بياخدوه. بعد ما ياخدوا هيدا اللون انا رح اضيف لهم مي سخنه مش مي بارده. زدتهم كم فخده لانه حسيتهم قلال كتير وبدي يجي لعندي حدا، بقى زدتهم كم فخده. وهلا عم بقليهم. رح اضيف معلقه ملح، وهي معلقه ملح رح ارش عليهم هيك. هلا بجيب المي بحطها فوقيتهم. لما بتقلوه بهالطريقة طعمة اليخنة يا جماعة بتطلع أطيب. okay، هلا بضيف المي الغليانة عليهم. هيك بدي اغمرهم بالمي الغليانة. وبعد ما نغمر الدجاج بالمي السخنة الغليانة، أنا هيك دايما بسلق الدجاج يا جماعة. أول شي بحمسه، بحمس البهارات، بعدين بحط الدجاج بحمسه مع بعضهم. وهي القشوة شايفينها، هي بنشيلها وبنكبها بنحطها هون. كل قطرة بنجي وبنشيل القشوة. هلا انا سلقته، كان بدي احطهم انا بالفرن بس سلقتهم شوي. هلا بسلقهم، كل واحد حسب شو بده يستعمل الدجاج. هلا انا سلقتهم شوي لانه انا بدي مية الدجاج لحتى اطبخ فيها، وبعدين بحطهم شوي بالفرن. هلا بلمها هيك كلياتها، هي ما بخليها ابدا ابدا ابدا، هيك بشيلها كلياتها. وهيدا طريقتي لسلق الدجاج. اتركها تغلي على 100 مهلة، وانتو حسب ما بدكن. بدكن اياه دجاج مسلوق بتخلوه ليتنهنى، بدكن تحطوه بالفرن بتغلوا عليه شي 10 دقايق وبعدين بتشيلوا بتبلوا بتحطوه بالفرن، حسب انتو طريقتكن شو بدكن الدجاج، لشو بدكن اياها. لتطبخوا فيه برغل فيكن بس تسلقوه هيك وتحطوه على وجه البرغل وتاخدوا المي تطبخوا فيها برغل، حسب انتو شو بدكن تعملوا. انا هلا.